Bonsoir, Monsieur Vincent. Bonsoir. Bonsoir. مساء الخير. أهلا وسهلا بالعربي. أهلا أهلا. سأبدأ معك. أفهم العربية بعض الشيء وشكرا لاستقبالي على محطتكم. أهلا بك وشكرا لتلبيتك الدعوة. سيد فانسان، ما هي الدوافع الحقيقية التي جعلت الرئيس ماكرون يتحرك بهذه السرعة بهذه الطريقة، يأتي إلى لبنان ويحمل معه هذه المبادرة الدولية؟ تعلمون، أعتبر ربما أنا محق أو علونا بس الترجمة لنسمع. أعتبر ربما أنا محقا أو أنا غلطان. هناك صدق. الصدق ليس معيارا أساسيا. ما يهم بالنسبة لي الفعالية على الأرض. هل المبادرة التي اتخذها الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون هل ستكون انطلاقة وهل ستحشد وراءها أوروبيين، قوى أوروبية وغربية أخرى؟ هل تكون هذه الاندفاع أيضا سيحذو حذوها المانحون؟ هل سيساعد بطريقة مجدية الشعب اللبناني؟ من وجهة نظري الرئيس ماكرون اتخذ مخاطرة سياسية بكل معنى الكلمة عند لقائه مع الشعب في بيروت. شعرنا أنه كان بعض الشيء قام بإحياء الأمل، ولكن في نفس الوقت، وهذا التباين لموقف الرئيس الفرنسي، قام بلقاء الممثلين السلطة التنفيذية في لبنان كان لقاؤه مشروعا معهم. السؤال الحقيقي في هذه المرحلة، إضافة إلى الالتزام الفرنسي وهو التزام حقيقي، هناك حاملة للمروحيات تصل إلى بيروت اليوم مع 350 جندي عسكري متخصصين في مهندسين عسكريين في مجال البناء. السؤال، هل فرنسا في لبنان اليوم لديها إمكانية بتنفيذ سياستها؟ وعندما أتكلم عن مخاطر سياسية، يبدو أنه في مقابل الغضب اللبناني إزاء السلطات اللبنانية، قام الرئيس الفرنسي بإحياء الأمل لدى هذا ما يسمى بالثورة، وبالآن وقته يقوم بالتعاطي مع المسؤولين اللبنانيين الذين يمثلون السلطة السياسية، قائلا وهو محق بذلك، لا يقع على فرنسا، على عاتق فرنسا وعلى الدولة الفرنسية أن تحدد المصير السياسي لهذا البلد. نحن في صلب هذا التناقض. نعم. مسيو فانسان. Oui.
Écoutez, je fais ce qui est dans la mesure de mes moyens, mais je ne maîtrise pas. Moi, j'ai un très bon signal ici. أنا لدي الإنترنت جيد بالنسبة لي، ولكن نحن عنا يمكن في مشكلة. على كل حال، ماذا لو يعني إذا أخفق اللبنانيون من تلقف هذه المبادرة، وقال السيد ماكرون أنه سيعود في الأول من أيلول، وإلى حينه يجب أن تكون بدأت تتظاهر أو تشكلت نواة حكومة جديدة. إذا لم يتلقف اللبنانيون المبادرة، ماذا ستفعل فرنسا؟ هل ستتركون لبنان وشأنه، أم يعني سيكون هناك محاولات أخرى؟ Votre question est évidemment tout à fait pertinente. مجدي وفي مكانه. شكرا. Parce que précisément ma réaction spontanée, فعلي التلقائية lorsque j'ai entendu ce rendez-vous du 1er septembre, سمعت بأن الرئيس يعود في الأول من شهر أيلول. D'abord que 1er septembre c'est demain matin. أول أيلول هو غدا، يعني إذا بعد أسبوعين، أي قريب جدا. Par ailleurs, lorsque ومن ناحية أخرى، عندما نقوم بالتهديد بنوع ما أو بوضع استحقاق aussi rapproché, استحقاق قريب الأجل، يجب أن يكون لدينا استراتيجية للرد les engagements demandés ne seraient pas respectés. لم يتم الإيفاء بالالتزامات. Donc, pour répondre à votre question, للإجابة على سؤالك تحديدا، l'impression est que لدي الانطباع بأن الرهان السياسي التي اتخذه إيمانويل ماكرون هو حث كل الدول التي ممكن أن يكون لديها تأثيراً إيجابياً على مستوى النجدة، على مستوى الإنقاذ، على مستوى إعادة الأعمار، لكي تحذو حذو فرنسا في موقفها، que le Liban ouvre un nouveau chapitre لكي يفتح لبنان صفحة جديدة في تعاطيه السياسي. Et si ça n'est pas le cas, وإذا لم تكن هذه الحالة، سيكون المجتمع الدولي، أوروبا، الولايات المتحدة والدول الأخرى لن تتمكن بتقديم المساعدة التي تسعى إلى تقديمها وحشدها اليوم. تذكروا في عام 2018 منذ سنتين تم تنظيم مؤتمر بارز في باريس توصلوا من خلاله بتقديم مساعدة تفوق ال10 مليارات دولار. نعم. لكن النزاعات الداخلية اللبنانية حالت دون تقديم وتنفيذ هذه الوعود بالمنح. هناك الولايات المتحدة، صندوق النقد الدولي، وكذلك البنك الدولي على استعداد. وسأنهي في نهاية شهر تموز، 10 أيام قبل مأساة مرفأ بيروت، ministre des Affaires étrangères français, Monsieur Le Drian, السيد لو دريان وزير خارجية فرنسا، avait employé un langage assez peu diplomatique. استخدم خطابا ليس بالدبلوماسيا، قائلا، disant, je le cite, وأنا aidez-nous à vous aider, bon sang. ساعدوني لكي أساعدكم. C'est ça le message. هذه هي الرسالة. نعم. ليس هناك أي طموح لعودة إلى
العودة إلى الاستعمار الذي كان موجودا من 1920 و 1943. نعم. حتى لو كما تعلمون الجمهور الذي استقبل الرئيس ماكرون بعضهم طلبه بالعودة إلى هذا الاستعمار، إلى فترة الاستعمار. طبعا هي حالة انفعالية، طبعا لا أحد يريد أن يعيش في هذا الأمر. يعني هي رمزية طبعا وليست حب العودة إلى رحاب الاستعمار والانتداب. نعم. شكرا لك على هذه المداخلة الصحفي الفرنسي فانسان أوجو. شكرا لك على هذه المداخلة.